ياك انت mon bébé، ياك انت يا دوايا، ياك انت يا mon bébé، نا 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 نا. شوفي الاخرى جابت له. ودي ما يترفتش منا القط، وهاي ربي نندب. القط ما يترفتش من الرقبه، خزي الشيطان. راه يتقلقوا كما الكاريش. درا. ها هذا واش خممتي؟ خممتي يهرب منا للعيد؟ هذا واش خممتي؟ افتحي باب الصبح ربي ما تلقايه الصباح. تخرجي تعيطي وين راك مشيت؟ شوفي الخدمة اللي تمشى عندنا في الجزائر، الراقي أول حاجة الرقية. كوني راقية ولا كون راقي. شوفي الشعب الجزائري كاع راه مسحور، غير قولي لها عندك مس وشديها عندك عام وكل يوم بلبلي عليها. عندنا الراقي خدام، عندنا الطبيب خدام، زيدو شا عندنا ال ongloriste، يعني كي حاله salon coiffeur ongloriste كاع. وين كاين التمنشير؟ وين كاين مجمع الشياطين اللي تمشي؟ زيدي شا عندنا الحاجة الرابعة اللي تزيدي تمشي، ولا هكا زعما مأكولات خفيفة وين ياكلوا، هذيك راهي باينة لازم لك راس مال باش ديريها. بصح هادو الصوالح زعما اللي يتمشاو، انا شفتهم انا يتمشاو في البلاد، الرقايه والطبه وال ongloriste. بصح تقدري تقراي محاميه، بصح لازم لك قاضي فلاني باش يدخلك تخدمي مدام. تقدري تقراي محاميه madame oui. est-ce que تعرفي قاضي في العاصمة يدخلك؟ ما تعرفيش، اقعدي في داركم. قالت لك الصحافة تاع الصحافة خلا ضرب امك، حنا رانا دايرين دور الصحافة تاع الصحافة مدام. اخرجي تشوفي ديري les reportages وانا نخرج ندير لك live على نفس الشخص ونشوفوا الناس شو شكون اللي تتفرج، تتفرجك انت ولا تتفرجك انايا؟ مش بالصحافه. هاي نجيبو شخص انت خرجي هضري عليه بالمنطق وانا نخرج نهضر عليه بالمنطق بالكلام اللي نعرفو. ايا ونشوفوا شكون اللي يتفرجوه. قالت لك علم النفس c'est-à-dire رقيه الرقات. الزرقاء لوني جدا جميل يا حبيبي. ما فهمتش علاش مبعبصكم لوني لهذه الدرجة. هذيك تقول لي cafard، لونك لون ال cafard، وديك تقول لي زرقاء، وديك ça va pas quoi. انتم كنتوا تروحوا تتحرقوا في الشمس باش تتحصلوا على لوني. انا مولودة كيما هكا. عم بالك حصان دوك يكسر لك زداجه. اي بابي والله نديها، والله نديها. اخزي الشيطان، اخرج. باش تدير؟ واحد منا بلاصتك، منا منا. دخلي ما تخافيش، شحال خوافه. وروحوا تقعدوا مع بعبع barrage. ها روح، ها روح. عائلة المزرعة السعيدة، مرحبا بك. يلا زغاريت زغاريت. gentil gentil، انت gentil والله حنين. هاي تمشى تمشى نشوفوك. هاي واش رايكم؟ ما عمري شباب. انتي سانتي سهلة، روحي تجرى وزعفان. شباب يهبل. هذا هو الصح. قولوا الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. لو كان واخد اخرى تجيبك حتى اخر نهار، تقول لك باش ما نوكلكش وباش ما توسخليش الدار، جايباتك باش نتهلا فيك. الله فيك. انا نحب الحيوانات. علاه يعني زعفان عليا؟ نحيت تكون عند صحابك. عائلة المزرعة السعيدة. هيا خروف، برنسيسة ليلية مع أولادها، آنيا، دانيا، باريس أنجيلا، ميكايل، ليتيسيا، وعمر، والسلطانة شيرين. عائلة السلطانة شيرين. يلا زغاريت. يا خزي الشيطان يتعرفوا عليك. Gentil gentil، انت gentil والله حنين. هاي تمشى تمشى نشوفوك. ها تمشى معاه، روح تاكل، روح روح. هما مازال ما تعرفوش عليك مليح هكا باش ما يسرقوكش برا. روح باش يعرفوا بلي انت تاعي. روح ها تمشى تمشى، لازم يشوفوك مليح. شوف، ها تمشى ها تمشى هاكك، ها تمشى، ها ايوه هاي. Problème، اقسم بالله يضلوا يبعثوا لي في les messages: شيرين مرحبا بك عندنا، شيرين مرحبا بك عندنا. ما فهمتش لا راهم يستدرجوا فيا ولا صح يحبوني انا، هذه اللي ما فهمتش. ما فهمتش. يا ربي على مرحبا بك عندنا، حابين يكسلوني. وي يا ربي، احنا خاوه خاوه، ما قلناش احنا خاوه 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 عادي، ما عندناش عديان حنايا الجوارين. احنا والله غير الجزائريين غير فحوله، وما عندناش الحقد وما عندناش البغض. ربي يهديكم ان شاء الله وتولوا لعقولكم، هذا واش نقول لكم. Mais sinon حنايا لاهيين بروحتينا، عايشين حياتنا، هذا ما كان. اللي نتوما ما على بالكمش بيه راهو يدخل عندكم لل live كي المسكين، راني مريض وقع، او يضحك من هيه، راني راح ندير opération واقي. وقتاش ندير opération؟ اني هاك. لا لا. اني هاك. نقول لكم السيد بوش يضر ولا ما نقول لكمش؟ او بال moto، او بال moto مع السيد بال moto. انا كي جات حكات لي بنتي شوكاتني، نقسم لكم بالله العلي العظيم غير راكب مع السيد بال moto. تسمع طبيب، تسمع طبيب، تقول تخرج بال moto بعد. شوفوا، لمسه يد وضربني ومانيش نقدر. اقسم بالله. وما رانيش نقدر نرجع، يا ربي مانيش نقدر نرجع لي حقي. شكون يجيب لي حقي؟ Défendez عليا، راني شادة روحي، راني شادة روحي، يا ربي راني شادة روحي. اقسم بالله. شوفوا عندي هادي، شوفوا مني تكسر وانا غير بصح راني بزاف، راني مستحمله بزاف، راني مستحمله بزاف، يا ربي راني مستحمله. اخزوا الشيطان، جيبوا لي حقي. شنو حقك؟ واش زعما؟ جيبوا لي حقي، خلوني نديفوندي على روحي. خلطش فيا دوك نخنقك هنايا. ها وليت هو يهضر وانا ساكته. سكتي يا. يضربني وانا ساكته، نشد روحي. انا نخاف نتوشي تتكسر له رجل ال deuxième. ينوضوا لك، ماشي تكسر لك، ينوضوا لك تشوفي. شوفي ولا يحرش عليا الشعب، ولا يحرش عليا الشعب. كيفاش هادي يا ربي تجيكم normal؟ خزوا الشيطان، اخزوا الشيطان. الو. مدام استناي دقيقة برك، ربي يسترك، استناي استناي خليني نكمل. شوفوا السيد راهو لاباس بيه. وين لاباس بيا؟ ستار ويجيني ستار يا شيرين، ماشي. واحد اللي عنده سطر يروح يركب هكذا مكسر في ال moto؟ جاوبني برك هذه. تا داك خاطري، داك خاطري. داك خاطرك بال moto. طلعت رجلي هكذا شيرين، هكذا، ها هكذا. شوفوا شوفوا شوفوا، لاباس بيه وكي العود. بصح ما نقدرش. راهو كي العود. ستار ستار بزاف. راهو كي العود، ما تمنوش يا ربي، ما تمنوش، راهو كي العود. هكذا طلع، ها هكذا. شوفي راهو كي، شوفي شوفي وراهو يدناني. شوفوا هو رجليه ما خلى يضربني بها ب coup de pied، ما خلى يقيسني بها، ما خلى. شوفوا راني مستحمله فوق اللازم. راهو هو اللي يلعب بها. الطبيبة اللي راكي شاداتو، الطبيبة راهو ركب في ال moto وكل يوم يجيه واحد. غدوه تنقصي البلاطه غدوه. كل يوم يجيه واحد يرفدوا معاه بالطوموبيل، وين يروح الله اعلم. دوك هو شنو زعما، واش وين يروح؟ زيدي هضري هضره ماشي مليحة، زيدي. ما هضرت والو، انا ما قلتش، انا ما قلتش. زيدي هضري وين يروح. الطبيبة الغاليه. دا خاطر رحت للبحر، ريح شوية في البحر، تنفس. يريح، يتنفس يتنفس، مسكين يتنفس يتنفس. تقابل البحر. هي انا تاني. مليح تقابل البحر. تقابل البحر. وما نقابلش حاجة واحدة اخرى. صحيت. صحيتي. شوفي طبيبه، انا راني نقول لك برك يعني راكي تعبي في روحك. هيا نهضر مع الطبيبة انايا، انا كش ماني نهضر مع الطبيبة. ها الطبيبة. On sait jamais تهضري كش ما تهضري هضره. انا عارف واش تهضري. شوفي يا طبيبه، انا هذا الراجل هذا راكي تداوي فيه في باطل. انا نقول غير نحيلو البلاط، انا جاب لي ربي راهو لاباس بيه، دار برك فيلمات. انا الفيلمات يما. شوفي طبيبه، بالك نفعص parce que انا اصلا في حياتي ما شفت رجل تتنحى من رجل. انا وكما شفتش باللي صح رجليه تنحت من رجل، بصح رجعتوها له، درتو له ديك العفسة هكذا رجعت. بصح بلا عيطها ما باش ترجع هكذاك ماشي سهلة. بصح ما بكيتش. لازم علاش نبكي انا؟ عيا عيا. ما شوفي، ما وجعاتو، ما بكى، ما والو. هادي جاتني bizarre. انا انا هذاك النهار كان على بالي، قلت لها بالك تسكني في وسط.